السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، تحياتي لجميع مشتركي قناة قصي معمار إيتاج أوف آرت من جميع أنحاء العالم. حكينا بفيديو سابق عن طريقة تركيب سكك الحديد لألواح الجبسن بورد. حكينا عنه بالتفصيل عن مسافات والأبعاد، وسلطنا الضوء على بعض الأخطاء اللي بيقع فيها كثير من المعلمين. هذا الجزء لا يقل أهمية أبدا عن الجزء السابق، وهو عن تركيب ألواح الجبسن بورد والدهان وصولا الى الاناره. رابط الجزء الاول راح اترك لكم اياه بالوصف، وبتلاقوه بشاشه النهايه باخر الفيديو. تابعونا. هلا القطعه بدنا نركبها هون على 120. طبعا مكان ما بدانا نحن، مكان ما بدانا بالقياس 120 40 80 120. بنجربها اول شيء، وبعد ما نجربها قطعة ال 120 نحطها مكانها تماما. بننزل القطعة، هي بس الكلام على القطعة الأولى أو على الصف الأول. بننزل القطعة وبنثبت الأوميجا. بس القطعة الكبيرة أو اللوح الكامل على الأغلب بده إنه حدا يساعدني فيه، فمحمد تعال ساعدني فيه. هلا بعد ما خلصنا سكرنا اللوح وثبتنا الاوميجا. هلا في شغله مهمه بين اللوح واللوح، لازم نركب اي شيء يربط بين اللوحين. احيانا نحط تشانل بالطول، احيانا نحط قطعه اوميجا، احيانا نحط قطعه اوميجا كامله تركب بين الوصل والوصل، حتى بالايام الوصل ما يفتح. طبعا نحن حكينا المسافه بين البلغ والبلغه هون 20 سم كحد اقصى. فراغ الباطون على الزوايا 40 سم كحد اقصى. الحوامل 60 سم، وبين الاوميجا والاوميجا 40. هلا بعد ما ركبنا اللوح الاول بدنا نركب اللوح الثاني. اهم شيء القطعه هون تكون اساسيه والقطعه هون تكون اساسيه. اذا في لعب يكون من طرف الحيط، هاي بدها تكون اساسيه لحتى تكون الخط مستقيم. في ملاحظه هون في عندي خط سنسور، بس انا بعلم عليه مشان الكهربجي لما بده يسحبه، وبنركبه. قلنا اهم شيء الوصل هون يكون عندي مسكر 100%، والمستوى هون نفسه تماما. هيك ركبنا اول صف كامل والوصل كامل خالص. هلا في ملاحظه بالقطعه الثانيه او بالصف الثاني، الوصل اللي هون اللي بالعرض ما بصير يلتقى مع الوصل الثاني. يعني انا ركبت القطعه هون على طول مترين، هون راح اركبها اقصر واحكم المترين من ثاني طرف مثلا.
لحتى ما يعود يلتقى وصل مع وصل. طبعا انا اذا بدات من هنيك او من هون ما بتفرق، بس هلا المهم عندي ال 120 بدي ثبتها. طبعا بثبتها من الجهتين وبثبتها من فوق. هلا بعد ما ركبنا الاوميجا ثبتناها، رح نركب اللوح. هلا هاي اسلاك الاناره المخفيه اللي بدها تطلع من هون، والسبوت لايت يلي بده ينزل من هون. احنا بنطلعهم هيك للكهربائي، وهو بيرجع لما بخرق لهم بمرر السلك من هالفتحه لمكان السبوت ومن وحده لوحده. هيك بنكون خلصنا تركيب السقف. باقي عندنا تركيب حرف جبس من هون للإنارة، من هون ومن هون. وطبعا مراحل الدهان الثانية تركيب الشاش والغرا والقصص مع مراحل الدهان. هذا حرف الجبس، سماكته مثل سماكة الجبس تماما. في له طرف جنب مخرم وجنب جالس، بإمكاني يركبه هيك وبإمكاني يركبه بالعكس على أي جنب، ما في مشكلة. باعتبار أنا بدي أدهن من هون، رح أركبه هيك ويبقى المعجون بيثبت مكان الفرن. هذا رح يركب طريقه الصح. نركب الأول من فوق من الطرف القصير، بعدين نثنيه هيك.
اول شيء بيحمي من الضربات، وثاني سبب بجلس اذا في شويه فروقات بين قطعه وقطعه، اذا شيء بسيط بجلسه. طبعا هون ستاند التي في، ستاند التي في بيكون مركب من فوق، او اي شيء بيكون بدي ثبته له وزن ثقيل بثبته على الباطون. جبسن بورد ما بيحمل لانه البرغي بملس. هون بس بركب التي في بيحمل وزنه. هلا بعد ما ركبنا حرف الجبس، في عندي للفواصل بدي احط شاش وغراء. الشاش هو عبارة عن شاش بلاستر صناعي مخصص لهالشيء، والغراء هو الغراء العادي اللي بيستخدموه النجارين. الافضل انه يكون الغراء يعني تقريبا على سماكته، بس بحيث انه يمشي شوي بالفرشاية، بس ما يترخى كثير. هيك بنكون خلصنا تركيب السقف المستعار كامل، الحديد والبورد وحتى الفواصل. وهلا المرحلة رح تكون للمعجون، نعبي الفواصل وأماكن البراغي، ما في داعي للكل يعني. طبعا نوع المعجون اللي أنا عم بستخدمه هلا للوجه الأول نحن بنسميه معجون سمكات، بيكون شوي سميك شوي خشن وبيحمل سماكه لحد يمكن 6 ميلي. الوجوه اللي بعدين بدنا نشتغل فيها هي معجونه ناعمه. نحن هون قلنا حرف الجبس اللي ركبناه انا ركبته بالعكس لحتى يكون مكان التخريم من تحت، وهلا بيتعبى بالمعجون.
هيك بنكون خلصنا المعجونة. بدنا نستنى عليها حسب طبيعة الطقس، يمكن لبكرة بتكون نشفت، بنحفها ونشتغل المراحل الثانية لحتى يمكن المرحلة الثانية تكون معجون مرة ثانية بس ناعمة، وبعدين عدها. هلا بعد ما خلصنا معجونة الجبسن بورد، طبعا حفيناها وأسسناها. هلا اجى دور تركيب السبوتات، تخريب مكانه. طبعا كبار الكهرباء موجودة فوق مأمنة. أنا قبل ما اخرق السبوتات، هذا هو السبوت اللي اعتمدت قياسه. هاي مجموعة خراقات فيها كل المقاسات. لازم جرب اي وحدة تركب لما يترك فراغ ولا تكون اصغر، بس انا مسبقا بعرفها هي. رح نجربها على قطعة برانية. ركبت تمام، فراغات ما في، وضع تمام. طبعا هي مع سبيس شوي مكان فراغ، الوضع تمام. اعتمدنا هالخراء. هلا بدنا ناخذ القياسات ونفرغ مكانه. نحن معتمدين على نظام 3 سبوتات وستريت، خط 1 2 3. انا كان برايي يعني غير ديكور غير ديزاين، انه بعكس حرف ال اللي جاي هون الاناره بيكون في حرف ال سبوتات، او في بيجي فليكس داخلي، وبنوزع شويه سبوتات. بس طلب الزبون يعني كان انه 3، واحد بالنص واثنين موزعين. رح ناخذ النص ونوزع الباقي. طبعا يفضل انه يكون الجبسن بورد بعد مبين مكان البراغي، مكان الاوميجا، مكان لحتى ما يعني نحاول نبعد عن الحديد. مثلا في عندي اوميجا هون، يفضل انه نبعد. طبعا اليوم في سبوتات سماك في الجبسن بورد ما بضايق حتى لو اجى الاوميجا وراه ما بيأثر، بس الافضل نبعد عنه. هلا انا وزعت الابعاد وقسمتن على رقم، طلع معي رقم محدد يعني حوالي ال 85. هلا انا راح امشي عليه لحتى يكون المسافه من هون نفس المسافه من هون، تكون الابعاد متناسبه. هلا نشتغل بالخرائط اللي اعتمدنا عليها المقاس مكان العلامات اللي علمناهم. هلا بيجي دور عمل الكهربائي عليه، يطلع اسلاك الكهرباء من هون ويوصلها وتكون جاهزه لتركيب السبوتات. نحن بعد ما يشتغل هالمرحله علينا دهان اللون الابيض، خلص ما في مشكله، وبيجي عم نضيف بعد ما نخلص على الخالص نركب السبوتات. هلا المرحلة الأخيرة هي آخر وش للدهان، وبعدها تركيب السبوتات.
بعد الانتهاء من اعمال الدهان وتوصيل الاسلاك الكهربائيه وتركيب السبوت لايت بيكون العمل هون انتهى. بتمنى ان اكون وصلت المعلومه كامله وما فلت عليكم بشيء من الشرح. اللي وصل معنا لاخر الفيديو يكتب لي تحت بالتعليقات تم. ولا تنسوا الاشتراك بالقناه والضغط على زر الجرس، لايك، شير، سبسكرايب، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.